فكرة اخرى اللي غادي نديرها وغادي نشاركها معكم لان انا عجباني، كيعجبني recycling، تدوير اي حاجه، الزاج، البلاستيك، الكرتون، كيعجبني هادشي انه كهواية او كفكرة او مشروع بسيط اللي تخدم عليه وفيه الارباح. لان من تريه صغيرة كانت صايباتها واحد ال architecte، طلعت لها بشي 500 درهم، بعتها ب 7000 درهم. قلت لها شنو؟ قالت لي 7000 درهم. عجبات بزاف الناس، وكل مرة كيقول لها شي واحد بغيتها، هي صايباتها ليها، ولكن من صحابها ولاو كيقول لها بغيتها، ولات كل مرة كتصايبها، يعني كتقول لها بغيتي ديك التريه كتوجدها لك مثلا في سيمانه ولا في 10 ايام. فانا غادي نحط لكم الافكار ديال القراعي ديال الشراب اللي غادي تمشي انت تهزهم من عين الدياب مثلا، غدير les gants، ال masque، ما يكونش داكشي عشوائي، وغادي تقاد programme كيفاش تهز القراعي، تحطهم، دير لهم، تحط عليهم هاد الافكار هادو اللي غادي نحط لك انا هنايا، تصايب منهم طابله، تريه، ابليكس، اي حاجة تبان لك. اختار.